السلام عليكم اخوتي، كيف نتوما؟ مزيانين بخير؟ جبرتوني انا في مصحة تطوان. المهم ها فين جات مصحة تطوان؟ قدام الحمامة المعروفة، الحمامة في تطوان. وهذيك راه هي واحد القيصرية اللي هي معروفة في هاد تما، ديك الموطا تما قيصرية ديال الحمامة. المهم تشوفوا المنظر كيفاش عامل. جيت نطلل على واحد اختها صاحبتي ولدت، وصافي قلت نشارك معكم هذا المنظر هذا من هذا البركو هذا الطوبيس. هانتوما كيكون منظر مزيون بالليل. قالت لي صاحبتي نطلعوا للجامع. كاين جامع هنايا كيصليو بعدا. هانتوما المصحة من داخل كيفاش عاملة. ماشيين نصليو العصر. الجامع نشوف واش كيصليو الناس ولا لا. هانتوما غنصليو هنايا. صافي حنايا صلينا خارجين فحالنا. هانتوما الخرجة ديال المصحة. شو هاد الجليسة مزيونة. هذه هي الباب ديال المصحة. شو عاملين لك هنايا؟ ستاد poubelle. كاين هاد الجريدة هادي وصافي كتخرج فيها. عاملين هاد القيطون من الشتا ولا قايله. الناس اللي كيكون الدنيا عامرة كيجلسوا هنايا كيتسناو وصافي.